مدينة هولندية هي مركز الحكومة، وهي أكبر مدينة هولندية تقع على بحر الشمال، وهي أيضاً المدينة الأكثر اتساعاً وخضرة من ناحية التخطيط. تقع لاهاي غرب هولندا تحديداً بمحافظتها الجنوبية، ويبعد مركزها فقط 6 كيلومترات عن بحر الشمال، ويسكنها 7 ملايين نسمة، وهذا العدد يمثل نصف سكان هولندا. ونسبة عدد الأجانب من جنسيات غربية وآسيوية وعربية يزيد على 50% من إجمالي عدد السكان. وهسه رح ناخذكم بجولة بالمدينة اللي اختلف اسمها بكل لغة، فهي بالعربي لاهاي، وبالإنجليزي ذا هيج، وبالألمانية دن هاغ. الهوفكابل هي واحدة من البنايات المكونة لمجمع البننهوف اللي يحتوي على مكتب رئيس الوزراء الهولندي، تم بناءه بالقرن الثالث عشر، ويضم البننهوف أقدم مجلس نواب بالعالم مستمر بأداء مهامه لليوم. ويطل المجمع على بركة هوف فايفر اللي تعرف ببركة الحرم البرلماني. تعتبر لاهاي ثالث أكبر مدينة بهولندا بعد كل من أمستردام وروتردام. ولعب تاريخ لاهاي باعتبارها مقر الملوك والنبلاء بالقرون الوسطى، ومركز للفنون والثقافة بعصر النهضة الأوروبية، وقطب سياحي مهم بالعصر الحديث. دور بارز برسم معالم المدينة خاصة من ناحية الأبنية، تشاهدون خليط متناسق من أبنية القرون الوسطى والنمط الحديث. نشأت مدينة لاهاي سنة 1230 بعد ما قرر الكونت فلورنس الرابع شراء قطعة أرض مقابل بركة لبناء بيت للصيد. والشيء اللي ثار انتباهي بالبحث عن لاهاي إنه هي ما تحتوي على جامعة معترف بها دولياً. يمكن يرجع السبب لتوفر جامعات عريقة بالمناطق أو المدن القريبة منها. تعرضت المدينة إلى دمار كبير بالحرب العالمية الثانية، وطبعاً الجدير بالذكر إنه انقصفت عن طريق الخطأ من القوات الجوية الملكية، ودمر جزء كبير من المنطقة الأثرية للمدينة. سرعان ما استعادت المدينة صحتها وأصبحت أكبر الأماكن بناءً بعد الحرب العالمية الثانية. وتتراوح أسعار الفنادق بلاهاي بين 20 و150 يورو، طبعاً بدنا نحكي لكم حسب الموسم. وأحسن طريقة للحجز أونلاين، وحطينا لكم رابط بالشرح بأفضل عروض الحجز راح يفيدكم. وهذا قصر النوردايندن، هو واحد من القصور الثلاثة الرسمية للعائلة الملكية الهولندية، وواحد من هذه القصور موجود بأمستردام عاصمة هولندا السياحية. راح نحط لكم رابط فيديو أمستردام، فوتوا شوفوا. وأمام بحيرة هوف فايفر توجد بوابة السجن، هي بوابة قديمة تم استخدامها لسجن الأشخاص اللي ارتكبوا جرائم خطيرة، ولاحقاً حولت إلى متحف. تكون بهذا المتحف هذه اللوحة الشهيرة المعروفة، ويعتبر متحف ماريتس هاوس واحد من أهم المعالم السياحية بلاهاي. طبعاً أريد أذكركم أنه من تجون لهولندا تجيبون وياكم مظلة، مو حتى ما يصير بكم اللي صار فينا. تعتبر مدينة لاهاي مركز للسفارات الأجنبية، وتضم أكثر من 152 منظمة عالمية، ومن أهم هذه المنظمات هي منظمة حظر الأسلحة الدولية والشرطة الجنائية الدولية الانتربول. يوم طويل من التصوير، أخذت الكاميرا من مصور عبور. لا وتعتبر لاهاي مدينة تجارية، حيث تستضيف مقرات كبريات الشركات الهولندية والمؤسسات العالمية المتعددة الجنسيات. وما ننسى القطاع الزراعي اللي يعتمد على مزارع البيوت الزجاجية اللي تنتج الزهور والخضروات. وبالنسبة للقطاع الصناعي لحد الآن محدود ويعتمد على صناعات خفيفة. وهذا شارع التسوق الكبير بهولندا لاهاي، وهذا شارع التسوق الكبير بلاهاي. ويتميز شارع التسوق الكبير أنه يكون مفتوح 7 أيام بالأسبوع، وانبنى به سنة 1926، أول مبنى يحتوي على سلالم متحركة بهولندا. مثل ما تشوفون خلفي يوجد الحي الآسيوي بالمدينة. وأفضل طريقة للتنقل داخل المدينة عن طريق الدراجات الهوائية، وإذا أنتم مو من محبين ركوب الدراجات تقدرون تشترون بطاقة تنقلكم داخل القطارات، وراح أذكر لكم سعر التذكرة وطريقة الحصول عليها بالرابط المرفق بالشرح. احنا بجولة بشوارع المدينة. لقبت بمدينة الفنون لأن سكنها أكثر الفنانين الهولنديين شهرة، وأهمهم كان الفنان الانطباعي فان كوخ.
وتعتبر لاهاي ثاني أكثر مدينة للسياحة بعد أمستردام، حيث تستقبل أكثر من 1,000,000 زائر سنوياً. وأهم الأسباب اللي جعلتها واجهة سياحية هي طقسها وموقعها على بحر الشمال اللي جعلها تملك ساحل طويل غني بالمنتجعات. وخلفي توجد كنيسة جيمس. انبنت الكنيسة بالقرن ال13 ومعظم الكنائس بهولندا حورت ولم تعد تستخدم للعبادة لأنه نسبة المتدينين قليلة جدا تصل إلى 39% فقط، وتستخدم الكنائس اليوم لحفلات الزواج والفعاليات الأخرى. ويوجد مقابل كنيسة جيمس مبنى البلدية القديم، هو عبارة عن معرض تاريخي للصور، ويوجد أعلى البناء تماثيل تمثل الإيمان والأمل، الحب والقوة والعدالة. شوفوا أسعار ذني مثلا عندكم هاي 225 يورو، صراحة أسعار خيالية. ما تساءلتوا شلون انقصفت المدينة بطريقة الخطأ من قلت لكم بداية الفيديو؟ قصفت قوات الجو الملكية البريطانية أهداف مدنية بدل من موقع قريب الصواريخ الفيتو الألمانية، وخلف القصف تدمير كبير جنوب المدينة راحوا ضحيته أكثر من 500 مدني. وهاي وصلنا لقصر السلام، ويحتوي قصر السلام محكمة العدل الدولية اللي تلجأ لها الشعوب لنيل حقوقها، وهذا السبب الرئيسي بتسمية المدينة بعاصمة العدل والسلام. هنا مثل ما تشوفون هذا نصب السلام، وكل حجر من هذني الأحجار تمثل البلد. وهنا طبعا دورنا لكم ولقينا لكم هيات العراق، هذه تمثل حجر العراق. وهسه صار وقت تسوون لنا لايك وشير على الفيسبوك واشتركوا بالقناة وخبروا أهلكم وأصدقائكم عنا. وختاما نتقدم بشكر كبير المتابعين اللي بفضلهم وصلنا لهالمرحلة ومستمرين بتقديم الأفضل. إلى اللقاء وحكاية مدينة جديدة.